عشوائي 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 عشوائي. بعد اتحاد كرو عام 1385 بين بولندا وليثوانيا، حدث اتحاد سياسي آخر في عام 1413 جعل النبلاء الليثوانيين متساويين مع نظرائهم البولنديين، ولكنه استثنى الروس الأرثوذكس من المناصب العليا. كان هذا هو الأول من بين العديد من القوانين التمييزية ضد روس الغرب على مستوى الدولة. ساهم هذا الاتحاد على تقبل الليثوانيين للثقافة البولندية، وأعطى النبلاء الروس خيارين: تقبل الثقافة البولندية واعتناق الكاثوليكية، أو فقدان امتيازاتهم. شخصية محورية في التاريخ الأوكراني. ولد بوهدان خميلنيتسكي حوالي عام 1595 جنوب كييف من عائلة نبيلة. خدم بوهدان مع كوزاك المدن في الجيش البولندي. تم أسره في عام 1620 في معركة سيكورا ضد العثمانيين، وقضى عامين في الأسر في القسطنطينية حتى تمت فديته. هناك تعلم لغة وسياسة العثمانيين. عندما عاد واصل خدمته في الجيش حتى عام 1638 عندما عاد إلى ممتلكاته ليستقر بها. في أوائل عام 1647 أغار منافس محلي على ممتلكاته، وتعرض ابنه الصغير للضرب حتى الموت. حاول بوهدان إيجاد العدالة محليا ثم في وارساو، لكنه فشل. في أوائل يناير 1648 هرب من الاعتقال باللجوء إلى أراضي الزابروزيين في الجنوب. بحلول أواخر يناير 1648 أصبح بوهدان هتمان الكوزاك الزابروزيين. كان الهتمان هو الزعيم المنتخب للكوزاك. خفف بوهدان التوتر بين الزابروزيين وكوزاك المدن، كما شكل تحالفا مع تتار قرم الذين زودوه بسلاح الفرسان الذي كان في أمس الحاجة إليه. في 5 و6 من مايو انتصر كوزاك بشكل حاسم على الجيش البولندي. عند سماع الفلاحين بالانتصارات ثاروا في كييف والمناطق المحيطة بها ضد النبلاء البولنديين واليهود. كان بوهدان قادرا على تأمين الاستقلال في تلك المرحلة، لكنه اختار الحصول على المزيد من الحقوق داخل دولة الاتحاد. في يونيو أوقف جيشه جنوب كييف وأرسل مطالب إلى وارساو تضمنت استعادة الكوزاك لحقوقهم التقليدية. كانت الحكومة سعيدة بمطالبه المتواضعة. بعد ذلك عاد إلى ممتلكاته. في نفس الوقت بدأ كوزاك آخرين مثل ماكسيم كريفونس ودانييلو نيتشاي بثورات جديدة انتشرت لأقصى الغرب، مما دفع بوهدان للخروج من عزلته الصغيرة متوجها لفولهانيا. في سبتمبر انضم إلى كريفونس وهزم جيشا بولنديا كبيرا. بعدها تقدم إلى ليفيف. كان الطريق إلى العاصمة وارساو مفتوحا، لكن مرة أخرى فضل بوهدان المفاوضات. بعد موافقة البولنديين مبدئيا على مطالبه، وافق بوهدان على وضع حد لثورات الفلاحين والكوزاك الخارجين عن السيطرة. تم استقباله كبطل من قبل الشعب والكنيسة عندما دخل كييف في يناير 1649. بعد هذا الموقف بدأ سلوك بوهدان يتغير. لاحقا في نقاش مع مفوض الملك البولندي أفصح بوهدان أنه يزعم على تحرير كل الروس الغربيين من قبضة البولنديين، وأنه سيقاتل من أجل الديانة الأرثوذكسية، واتخذ لنفسه لقب حاكم الروس ببركة الرب. استمرت الثورات في الانتشار غربا. كان التحالف مع تتار قرم محور سياسته الخارجية. في أغسطس 1649 بعد محاصرة الجيش البولندي وقع البولنديون هدنة تلبي مطالبه، وتم تجاهل مطالب الفلاحين بظروف حياة أفضل. كما ذكرنا سابقا كان بوهدان من طبقة النبلاء ولم يكن ثوريا. من الناحية السياسية هذه الهدنة حولت انتفاضة الكوزاك إلى دولة شبه شرعية. ظل بوهدان يحاول إقامة تحالفات مع قوى أجنبية لإجبار بولندا على قبول الكوزاك كعنصر ثالث داخل دولة الاتحاد. في يونيو 1651 انتصر بولنديون على الكوزاك. تم بعدها توقيع معاهدة جديدة قللت من مميزاتهم، قبل بها بوهدان حتى أنه ساعد في إخماد ثورات الفلاحين. ثم بين عامي 1652 و 53 انتصر الكوزاك على البولنديين، مما أدى إلى معاهدة جديدة. بعد هذه الأحداث أدرك بوهدان أن أفضل جهوده لن تؤدي إلا لطريق مسدود، مع عدم التزام البولنديين بوعودهم وفشل تحالفاته، حتى أن تتار قرم بدأوا بالتفاوض بشكل مستقل مع البولنديين ومحاولة تحالفه مع العثمانيين عام 1650 التي لم تثمر. لم يتبقى سوى خيار بديل واحد يمكنه يكسر الجمود العسكري والسياسي مع بولندا. كان هذا الخيار هو موسكو القيصرية. في أواخر القرن الثالث عشر كانت موسكو دوقية في إمارة فلاديمير، ثم في بداية القرن الرابع عشر استولت على فلاديمير بالكامل، وبدأت خلال القرون التي بعدها في التوسع إلى أراضي الروس المجاورة. في أواخر القرن الخامس عشر حررت نفسها من حكم المغولي. سعى حكام موسكو إلى حكم جميع أراضي الروس بما في ذلك الأراضي الغربية. أصبحت موسكو قوة إقليمية في عهد إيفان الرابع المعروف بالرهيب. في بداية القرن السابع عشر بسبب الظروف القاسية والاضطهاد من قبل السلطات البولندية هاجر بعض الروس الغربيين نحو موسكو. كان هناك مؤيدون لموسكو من الروس الغربيين قبل وقت طويل من ظهور بوهدان. في بداية الانتفاضة حاول بوهدان الحصول على الدعم من موسكو، لكن موسكو رفضت بسبب التخوف من ردة الفعل البولندية. طلب بوهدان الدعم مرة أخرى بين عامي 1652 و 53، وفي يونيو 1653 وافق القيصر على المساعدة، وتم ترسيخ ذلك من خلال اتفاقية بيرسلاف التي تمت بين يناير وأبريل 1654. أقسم الكوزاك بالولاء للقيصر أليكسي الأول. تضمنت الاتفاقية أن الدولة الكوزاكية لها حكم ذاتي تحت موسكو القيصرية. بعد اتفاقية بيرسلاف عام 1654 أنهى تتار قرم الذين كانوا أعداء موسكو التقليديين تحالفهم مع الكوزاك وانحازوا لبولندا.
دخل كوزاك بمساعدة موسكو في صراع ضد البولنديين وحلفائهم التتار. في تلك الأثناء غزت السويد بقيادة تشارلز العاشر غوستاف بولندا في يوليو 1655 واستولت على العاصمة، لكنها تراجعت في أواخر عام 1656. بعد وفاة بوهدان خميلنيتسكي في عام 1657 تولى إيفان فيهوفسكي زمام الأمور وأصبح هتمان الدولة الكوزاكية. وقع فيهوفسكي معاهدة مع السويد في أكتوبر 1657 وعدت بإنشاء دولة كوزاكية مستقلة، لكن التحالف لم يؤتي ثماره. لمواجهة سياسته المستقلة استخدمت موسكو الزابروزيين كسلاح، لكنه انتصر عليهم بدعم من التتار في يونيو 1658. بعدها التفت إلى البولنديين بمعاهدة هادياك في عام 1659 التي أعادت أراضي الكوزاك تحت سلطة دولة الاتحاد وشملت رفع الكوزاك إلى عضو ثالث مساوي. اعتبرت موسكو هذه المعاهدة بمثابة إعلان حرب وشرعت في غزو أراضي الكوزاك، لكنها هزمت في يوليو 1659. بعد ذلك ثار الكوزاك الموالين لموسكو في الضفة الشرقية، مما أدى إلى زوال فيهوفسكي. في خريف عام 1659 تولى يوري خميلنيتسكي ابن بوهدان السلطة، وفي عام 1660 انحاز إلى البولنديين ضد موسكو. بعد ذلك أدى الضغط السياسي واستقالة يوري إلى انقسام دولة الكوزاك لقسمين في عام 1663 على طول نهر دنيبر، جزء تحت روسيا والآخر تحت بولندا. أصبح الانقسام رسميا بعد عقد الدولتين الهدنة عام 1667. أصبح لكل ضفة هتمانها وكانوا يتصادمون في كثير من الأحيان، مما جعل فكرة دولة الكوزاك المستقلة شبه مستحيلة. حاول بعض الكوزاك توحيد الدولة كما حدث في عام 1666 عندما انقلب هتمان الضفة الغربية البولندية بيترو دوروشنكو ضد بولندا، ثم وقع معاهدة مع العثمانيين وغزا الضفة الشرقية التي كانت تحت موسكو في عام 1668. فاجأه العثمانيون عام 1672 بضم مساحات شاسعة من الضفة الغربية لدولتهم. حاول دوروشنكو إيجاد حل واستمر في تغيير ولائه بين بولندا والعثمانيين وموسكو إلى أن أجبره الأخير على التنازل عن لقبه في عام 1676. بعد ذلك بعام تم تعيين يوري خميلنيتسكي هتمان للضفة الغربية من قبل العثمانيين، واشتبكوا معا ضد جيش موسكو وحلفائهم من كوزاك الضفة الشرقية. لاحقا في عام 1681 أبرمت موسكو اتفاقية سلام مع العثمانيين، وفي عام 1686 قررت بولندا إبرام اتفاقية جديدة مع موسكو لتقسيم أرض الكوزاك على طول نهر دنيبر والاعتراف بسيادة القيصر وحده على كوزاك زابروزيا في الجنوب. أصبح هذا الاتفاق يعرف باسم السلام الأبدي. بعد فترة الخراب كانت الضفة الغربية في حالة دمار، لذلك أصبحت أراضي الضفة الشرقية تحت موسكو مركزا لدولة الكوزاك وسياساتها. لعب كوزاك يسمى مازيبا دورا كبيرا في الأحداث التي تبعت فترة الخراب. ولد إيفان مازيبا عام 1639 في الضفة الغربية جنوب كييف من عائلة نبيلة. في عام 1669 دخل مازيبا في خدمة بيترو دوروشنكو، وفي عام 1674 تم أسره من قبل الزابروزيين، ولكن تم إطلاق سراحه وإرساله إلى الضفة الشرقية بأوامر من موسكو. رأى صناع القرار في موسكو فائدة في مازيبا. ارتقى مازيبا في الرتب وأخذ مكان هتمان الضفة الشرقية إيفان سومولوفيتش. كان مازيبا جزء من طبقة النبلاء، لذلك قام بحماية مصالحه الاجتماعية من خلال قمع ثورات الفلاحين والكوزاك الأقل مرتبة منه والتي اندلعت في وقت مبكر من حكمه. كان مازيبا صديقا مقربا للقيصر بيتر العظيم. واجه مازيبا معارضة من الزابروزيين في الجنوب. من الناحية النظرية كان الكوزاك الزابروزيين تابعين للقيصر وهتمانه في الشمال، لكن في الواقع كانوا يتبعون سياستهم المستقلة. بدافع عدم ثقتهم بمازيبا ثار الزابروزيين بقيادة بيترو إيفانينكو في عام 1692. أعلن إيفانينكو أنه هو الهتمان الحقيقي ووقع تحالفه مع تتار القرم، وأعلن عزمه على إقامة دولة كوزاكية مستقلة، ولكنه هزم من قبل مازيبا. كشفت هذه الثورة الانقسامات بين الكوزاك. في عام 1700 هزم تشارلز الثاني عشر ملك السويد جيوش الدنمارك وموسكو في معركة نارفا. كانت هذه بداية الحرب الشمالية العظمى. في هذه الأثناء قام مازيبا بأخذ الضفة الغربية من بولندا. مرة أخرى تم لم شمل أراضي الكوزاك. رحب كوزاك الضفة الغربية بمازيبا لطرد البولنديين الذين يعتبرون العدو التقليدي للكوزاك. اعتماد الكوزاك على موسكو خلال الحرب كلفهم خسائر كبيرة، حيث مات الآلاف منهم في الحرب ضد السويد. أضف إلى ذلك السلوك العدواني من قوات موسكو في أراضي الكوزاك ونظام الضرائب الجديد الذي اعتمدته موسكو الذي هدد استقلال الدولة الكوزاكية. كل هذه العوامل جعلت مازيبا يشكك في كونه حليفا لموسكو. في عام 1705 تواصل النبلاء البولنديون المؤيدون للسويد مع مازيبا، لكنه رفض عروضهم. بعد أمر بيتر لمازيبا بمهاجمة السويديين، اتخذ مازيبا قراره أخيرا في أكتوبر 1708 وانشق إلى السويديين ومعه أقل من 4000 من الكوزاك. ضمن له السويديون دولة كوزاك مستقلة. صدم القيصر بيتر من ذلك. بعدها انضم إلى المعسكر السويدي حليف غير متوقع، آلاف من الكوزاك الزابروزيين بقيادة كوست هورديينكو. في 8 يوليو 1709 بجيش تعداده ما بين 22 إلى 28 ألف جندي التقى السويديون وحلفائهم بجيش موسكو وحلفائهم من الكوزاك الذي بلغ عدده 40 ألف جندي. وبقيادة بيتر العظيم حققت موسكو انتصارا ساحقا. تمكنت تشارلز ومازيبا من الفرار إلى مالدوفا العثمانية. أكد هذا الانتصار مما كانت موسكو كقوة عظمى، والتي في عهد حاكمها القوي بيتر أعيد تسميتها للإمبراطورية الروسية.
مات مازيبا بعدها بشهرين. واصل الكوزاك الذين كانوا معه نضالا من مولدوفا تحت الحماية العثمانية تحت قيادة هتمان جديد وهو بيلب أورليك. بعد فشل حملته الأخيرة في الضفة الغربية عام 1714 تنازل أورليك وذهب إلى المنفى بشكل دائم. خلال ذلك الوقت تعرض القيصر بيتر لهزيمة كبيرة على يد العثمانيين أجبرت موسكو على التخلي عن أي مطالب في الضفة الغربية التي أصبحت جزءا من بولندا. في أعقاب الانتصار العثماني وافق الكوزاك المتبقيين من جيش أورليك على الحماية العثمانية وأنشأوا قاعدة جديدة شمال قرم. كانت السنوات بين 1687 و 1711 ليست إلا امتدادا لفترة الخراب التي عصفت بالبلاد بعد وفاة بوهدان خميلنيتسكي في عام 1657. بحلول أوائل القرن الثامن عشر كانت الأراضي الأوكرانية الحالية مقسمة بين ثلاث دول، موسكو وبولندا والدولة العثمانية، حتى أواخر القرن الثامن عشر عندما وقعت تحت سيطرة روسيا والنمسا. كان لروسيا النصيب الأسد من الأراضي الأوكرانية. كانت أول أرض أوكرانية تصبح جزءا من موسكو القيصرية في القرن السادس عشر. كانت قليلة السكان. خلال ثورات الكوزاك في القرن السابع عشر سمح للعديد من الروس الغربيين من كلا الضفتين بإقامة مستوطنات حرة هناك. في يوليو 1765 أصبحت تحت حكم الروسي المباشر بعد أن ألغت الإمبراطورة كاثرين العظيمة حكمها الذاتي. منذ وفاة بوهدان خميلنيتسكي عام 1657 كان الزاباروزيون مستقلون ومعادون لكوزاك المدن الذين حكموا الدولة الكوزاكية على جانبي نهر دنيبر. فضل الزاباروزيون التحالف مع موسكو. في عام 1709 انقلبوا على بيتر عظيم وتحالفوا مع السويد. ردت موسكو بتدمير الدولة الزاباروزية. أجبرت هذه الأحداث الزاباروزيين على إنشاء مقر جديد شمال القرم في أوليشكي جنوب نهر دنيبر، حيث كانوا تحت حماية خان القرم بين عامي 1711 و 1734. ثم بعد اتفاقية لوبني سمح الروس لهم بالعودة إلى أراضيهم لكن تحت السيطرة الروسية المباشرة. صممت كاثرين العظيمة على إعادة تنظيم جميع الأراضي الحدودية لفرض سيطرة أكبر على سكانها بعد إخماد تمرد بوغاتشيف بين عامي 1773 و 75، والذي كان أكبر انتفاضة في روسيا في القرن الثامن عشر. في 4 يونيو 1775 هاجمت القوات الروسية العاصمة الزاباروزية ودمرتها. في نفس العام ألغت حكومة كاثرين استقلال زاباروزيا وتم ضمها إلى مقاطعة روسيا الجديدة. كان للدولة الكوزاكية نظام حكم ذاتي متطور تحت موسكو. بعد انشقاق مازيبا في 1708 تدخل بيتر العظيم في الشؤون الداخلية للكوزاك وأصبحت عادة الحكام الروس من بعده. كانت الإمبراطورة كاثرين مصممة على إلغاء الدولة الكوزاكية، وكان منصب الهيتمان هو الهدف الأول، حيث تم إلغاؤه نهائيا في عام 1764. ثم في عام 1783 تم حل الدولة الكوزاكية وتقسيمها. في أواخر القرن الثامن عشر أصبحت الأراضي الأوكرانية الواقعة شمال جبال الكاربات جزءا من إمبراطورية النمسا بعد التقسيم الأول لبولندا عام 1782. وبعد ذلك بعامين في عام 1774 استولت النمسا على المناطق الجبلية في شمال مولدوفا المعروفة باسم بوكوفينا من العثمانيين. أطلق الروسيون اسم الروس الصغار على سكان أوكرانيا، بينما أطلق عليهم النمساويون اسم الروثينيين المأخوذ من كلمة روثين اللاتينية التي كانت تستعمل لوصف السلاف الشرقيين المعروفين بالروس. تطورت الهوية الأوكرانية على عدة مراحل خلال أكثر من قرن من الزمان تحت تأثير أحداث داخلية وخارجية، واختلف مدى التطور من مكان لآخر. لعبت الفئة المثقفة دور أكبر في تجسيد هذه الهوية. شكرا على المتابعة. أتمنى أن ينال الفيديو إعجابكم وأن يزيد من وعيكم التاريخي. لا تنسوا الاشتراك في القناة ليوصلكم كل جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.